بعد الأغنية. الأغنية هذه ما كانت مفروضة علي قد ما كانت أنه ما هي بهواي يعني. في قصيدة أغنية جميلة وذكرى محبوبة وملحن مهم، لكن ما كان في هواي أني أدخل الوسط الفني. سحبت نفسي من الوسط الفني في أكثر من طلب جاني من فنانين، واعتذرت يعني بدوافع كثيرة. كان اعتذاري بدوافع كثيرة، يعني المجال ما يتسع لذكرها، لكن أبعدت عن الموضوع وركزت على الأمسيات الشعرية وعلى النشر وعلى اللقاءات التلفزيونية اللي تخصني كشاعر، ولا تطرقت حتى لأغنية ذكرى، نسيتها تماما. بعد هالأمر وبعد تفكير عميق، أنا فتحت الباب للأغنية بعد ما كان موارب، وكان موارب يجوني ناس أرفضهم، وأنا عندي لو جاني أحد معين ممكن أتفاوض معه. جاني اتصال من الفنان عبد المجيد عبد الله، وأنا أحبه وأقدره وأسمع عبد المجيد يعني من الفنانين المفضلين بالنسبة لي. اتصل فيني عبد المجيد قال لي فهد أنا قريت لك، طبعا أنا انبهرت في المكالمة يوم كلمني، قال معك عبد المجيد عبد الله، قلت الفنان، قال الفنان، قلت أنا معجب فيك، وذا قال يا ابني شيل الكلافة خلينا نتكلم في الشغل، أنت شاعر جميل وأنت لازم تظهر للأغنية ولازم تكون في الأغنية، أنت ليش مش موجود في الأغنية؟ قلت والله أنا سكرت الباب، أنا غنت لي ذكرى ما كان يعرف طبعا، وبعدين سكرت الباب. وقال لا لازم ترجع، وأنت حترجع معايا بنص أنا قريته لك. إيش النص؟ قال لي بيتين كانت، لو يوم أحد في وحدتك نادى عليك ثم التفت وشفت ما حولك أحد، هذا أنا من كثر ما فكرت فيك ناديت لك، والكل منا في بلد. فكانت بيتين أنا كاتبها عن التخاطر عن بعد بين الـ بين الـ بين العشاق يعني. فقال هذه أنا أبغى أغنيها. قلت يا أبو عبد الله هذه بيتين فقط. قال كمل. قال ليلة حكلمك، كلمني في الليل، وإلا معانا على الخط سهم الملحن سهم. قال يلا يا فهد خلينا نكمل الأغنية يا جماعة، خلاص وقفت، هي صورة انتهت، كمل. المهم كملت يكفي إلى هنا وما أقدر، كأني أقولهم إلى هنا وما أقدر أكمل القصيدة يعني، يكفي إلى هنا وما أقدر، أوله عليك أكثر من الوله، كني طفل النساء يكبر يحبك بإحساس، يكفي قلوب الناس ما علمك صوت المطر كيف أحتريك، ولا المطر ما جاب لي طاري أبد، كم قلت لك في غيبتك وش كثر بيك، اشتقت لك تقول لي وأنا بعد عود للموعد اللي زل، لك في عيوني ظل مشتاقها عيوني والشوق ما له حل، ما ظل فيها أشواق أنا آخر العشاق. فمن هنا رجعت للأغاني. هذا أنا من كثر ما فكرت فيك ناديت لك، والكل منا في بلد، يكفي إلى هنا وما قدر، أولى عليك أكثر، إلى هنا وما قدر، أولى عليك أكثر، ومن الوله كني طفل النساء يكبر يحبك بإحساس، يكفي قلوب الناس